अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस्लामी भाइयों और खुसूसन उलमाए किराम, आइए हम सुनते हैं शेख अल्लामा इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह से कि वो क्या कहते हैं कि जुमा का खुतबा कितने वक्त का होना चाहिए, कितनी देर जुमा का खुतबा देना चाहिए। आइए हम शेख से समाअत फरमाते हैं और हम गौर करते हैं कि हमारे मुल्क में लोग कितना लंबा खुतबा देते हैं और किस तरह लोगों को दिक्कत और परेशानी में डालते हैं और इस बात पर मजबूर करते हैं कि आप खुतबा शुरू होने से पहले ना आए, क्योंकि खुतबा मुकर्रर इतना लंबा देता है, कम से कम तो 30 मिनट, आधा घंटा तो देता ही है, या फिर 40 मिनट, 45 मिनट, फिर उसमें नमाज पढ़ना। इसमें बहुत सारे लोग मरीज होते हैं, बहुत सारे लोग बूढ़े होते हैं, बहुत सारे बच्चे भी आते हैं। क्या इनका ख्याल नहीं करना चाहिए? आइए हम शेख से समाअत फरमाते हैं। هناك خطباء يطيلون الخطبة يا فضيلة الشيخ مما يدخل الملل على المصلين، فهل هناك زمن محدد للخطبة؟ والفقرة الأخرى تقول: ما رأيكم فضيلة الشيخ في الذين يتأخرون في الصلاة في يوم الجمعة حيث لا يخرجون من الصلاة إلا قبل 1 ظهرا؟ أرجو بهذا إفادة مأجورين. تطويل الخطبة على وجه الممل خلاف السنة، ودليل على قصر فقه الخاطب لقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مهنة من فقه. وعلى هذا السنة للخطيب أن يقصر الخطبة وأن يقتصر على الأهم والمهم، وأن لا يمل الناس، لأن إملال الناس يجعلهم يكرهون الخطبة والموعظة. أما إذا كان هناك سبب لتطويل الخطبة فإنه لا بأس به، والغالب أنه إذا كان هناك سبب لتطويل الخطبة أن الناس يستمعون إليها جيدا ولا يحصل لهم الملل بهذا. والإنسان الحكيم يعرف كيف تكون خطبته طويلة أم قصيرة، ولكن ينبغي للخطيب أيضا أن يراعي ما تدعو الحاجة إليه في المواضيع التي يتكلم عنها، وأن يكون ذا حكمة فيما يتكلم به. فإذا رأى أن الكلام خير تكلم، وإذا رأى أن السكوت خير سكت، لقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وليعلم أنه قد يكون الكلام حقا وخيرا، لكن ذكره في هذا الوقت غير مناسب، أو ذكره في هذا المكان غير مناسب، أو ذكره في هذه الحال غير مناسب. والحكيم يختار الموضوع الذي يتكلم به، ويختار الزمن والمكان الذي يتكلم فيه، فلا يتكلم إلا في زمن مناسب ومكان مناسب وفي حال مناسبة وفي موضوع مناسب. نعم. بارك الله فيكم فضيلة الشيخ. خطبة الجمعة عند الخطباء ما هي خطبة الجمعة التي ينبغي ألا يتجاوزها الخطيب ليكون موافقا للسنة؟ مدة الخطبة الموافقة للسنة هي بقدر قراءة سورة قاف مرتلة. قدر قراءة سورة قاف مرتلة يعني من 10 دقائق إلى ربع ساعة، هذا هو القدر يعني المناسب. ويعني هناك طرفان ووسط، هناك من يطيل الخطبة يبقى الخطبة نص ساعة وأكثر، هذا خلاف السنة. وهناك أيضا في المقابل هناك ردة فعل لبعض الإخوة يقصرون الخطبة تقصيرا مخلا، بعض الخطبة 3 دقائق أو 4 دقائق، يعني أيضا هذا خلاف السنة، لأن المقصود من الخطبة منفعة إفادة الناس وموعظة الناس. وخطبة قصيرة حدود 3 و4 دقائق ماذا سيقول الخطيب فيها؟ وهؤلاء الناس ينبغي تحترم عقولهم، أتوا للمسجد الجامع مبكرين ومتهيئين يريدون أن يستفيدوا من الخطبة، ينبغي أن يحترمهم الخطيب وأن يعد خطبة
تناسب المقام. وهذه الخطبة تحضرها الملائكة وسماها الله ذكر الله، فينبغي أن تكون خطبة مفيدة وأن يكون موضوعها مفيدا. فالذي سيلقيها في دقيقتين أو 3 أو 4 يعني ماذا سيقول؟ هذا أيضا من الأخطاء التي وقع فيها بعض الإخوة، أنهم يقصرون الخطبة تقصيرا مخلا، والمطلوب هو الاعتدال، فلا تطول تطويلا مملا ولا تقصر تقصيرا مخلا، وإنما تكون بقدر قراءة سورة قاف مرتلة. هذه هي السنة في الخطبة. وينبغي أن يعلم أن قول النبي عليه الصلاة والسلام إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه، ينبغي أن يفهم هذا الحديث فهم الصحيح، لأن بعض الناس يفهم أن المقصود التقصير الشديد، ولذلك يجعل الخطبة 3 دقائق 4 دقائق. المقصود القصر النسبي والطول النسبي. وإلا لو أخذت الحديث على ظاهره، النبي عليه الصلاة والسلام كان يقرأ في صلاة الجمعة غالبا بسبح والغاشية. هل معنى ذلك أن الخطبة تكون أقصر من سورة سبح اسم ربك الأعلى؟ ما قال بأحد. المقصود إذن الطول النسبي والقصر النسبي. मोहतरम इस्लामी भाइयों और उलमाए किराम, उम्मीद है कि हमें ये बात समझ में आ गई होगी कि खुतबा ना तो बिल्कुल मुख्तसर ही होना चाहिए और ना ही बहुत लंबा होना चाहिए, जैसे आधा 40 मिनट ये सब काफी लंबे खुतबे होते हैं। तो 15 से 20 मिनट का खुतबा मैं सोचता हूँ मुअतदिल है।